كل مرة كنسمع شي واحد من صحابي كيتفاخر وكيقول تزوجت ببنت الدار، ما كتخرج، ما كتعرف والو، ما عمرها دارت شي علاقة، وكنبقى ساكت غير كنضحك في قلبي، حيت كنشوفهم من بعد الزواج كيبداو يشكيو بحال الأطفال اللي غامروا وما عرفوش شنو كيتسناهم. واحد كيبكي على البرد العاطفي، وآخر كيتشكى من الملل والفراغ، والثالث كيهضر بالمرارة. ما كتفهمنيش، ما كتشركنيش، ما كتعيش معايا اللحظة. وكنقول في قلبي النية زوينة، ولكن الجهل مصيبة. أنا ما كنتش باغي تلميذة نعلمها الحياة من الصفر، ولا طفلة مازال ما كتفهمنيش شنو هو الرجل وشنو هي العلاقة. أنا كنت باغي امرأة واعية ناضجة حقيقية، عاشت وتعلمات، امرأة تعرف شنو تعني كلمة شريك ماشي تابع. تزوجت بامرأة عندها ماضي، وعلاش لا؟ ما خبيتوش عليا، كانت صريحة، وانا ما سولتهاش بزاف، حيت ما كسواش نبش في صفحات طواتها بكرامة. اللي كيهمني هو منين بدينا وفين غاديين. الناس كيشوفوا الماضي كوصمة عار، وانا كنشوف تجربة علمت الانسان شنو يقدر وشنو يعاود. مراتي اليوم كتفهم الراجل قبل ما يهضر، كتقرا الهم من نظرة، وكنداوي بالكلمة والموقف. ما كتحتاج تمثيل ولا تصنع باش تكون أنثى كاملة. ديك الخبرة اللي جمعتها حياتها مبقاش خطأ، ولات حكمة، ولات نضج. هي ما كبقاتش كتخاف من الغلط، ولات كتخاف غير من الضياع اللي كيتسهلها. وانا كنت هو ذاك الرجل. كل نهار معها درس، فالفهم والتفاهم. ما كاينش صراخ، ما كاينش شك، كاين نقاش، ضحك، احترام، ونار ديال الحب ما كتطفيش. اللي جرب الراحة النفسية مع امرأة فاهمة عمره ما يجرح يدور على البراءة الفارغة.